ما في ضمائر الصامتين ويعلم ويملك حوائج السائلين. نسألك أن تستجيب دعاءنا وأن تقضي حوائجنا وأن تغفر لنا ذنوبنا. نسألك أن لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا كربا إلا نفسته، ولا دينا إلا قضيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاح في الدين أو في الدنيا إلا قضيتها يا رب العالمين ويا أكرم الأكرمين. اللهم إنا نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى أن تبارك لنا فيما بقي من شهرنا.